السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد خيال ودرس جديد من دروس برنامج ادوبي انديزاين. في درس النهاردة هنتعرف على الصفحات او البيجز. يمكن برنامج الانديزاين هو البرنامج الوحيد في مجموعة شركات او مجموعة برامج ادوبي هو اللي فيه قائمة خاصة وفيه بانر خاصة بموضوع البيجز، لان هو متخصص في الموضوع ده. لان زي ما قلنا في بداية الكورس ان الانديزاين اغلب شغله متخصص في الشغل المتعدد الصفحات زي المجلات والكتب. طيب انا لو عندي فتحت صفحة جديدة وعملت مثلا بيزنس كارد، فبختار بس صفحتين بالكتير، الوش الكارت وظهر الكارت. ولكن ماذا لو عندي اكتر من صفحات كتيرة، مثلا 50 صفحة 100 صفحة 1000 صفحة، اتحكم فيهم ازاي؟ معنى كده يبقى في امر في الانزاين بيخليني اعمل ادارة لكل الصفحات دي وان انا اقدر اتحكم فيهم بشكل كبير. طيب عشان اوصل للامر ده في الانزاين هروح فين؟ انا عندي هنا اول حاجة امر او بانل او منيو لاي اوت بيجز. هلاقي كل التحكم في الصفحات عندي هنا، منها ان انا اقدر ان انا ادخل صفحة، احرك صفحة، اعمل دبليكيت لصفحة، اعمل ديليت لصفحة. نفس الوقت برضو هنا بعض الاوامر الخاصة بالتحكم في الصفحات وفي رؤية وعرض الصفحات. طيب فين تاني عندي موضوع ان انا اقدر اتحكم في البيج؟ هتيجي هنا هتلاقي امر عندك اسمه او الايقونه دي بيج. لو ضغطت عليها هيفتح لك البانل دي بالشكل ده، وده هنتحكم فيه اكتر من هنا، ومش هنلجأ قوي لموضوع اللاي اوت لان هنا في تحكم اكتر للصفحات. فمعنى كده ان انا الاقيها في بيجز، الاقي الصفحات هنا عندي بالشكل ده. طيب منين تاني اجيبها لو هي مش موجوده عندي لاي سبب ما في البانل هنا؟ هروح لقائمه ويندو، هلاقي امر اسمه بيجز، اختصاره كوماند F12 او كنترول F12. لو ضغطت عليه هيظهر لي الصفحات بالمنظر اللي عندي ده. طيب تعال نكبرها كده شويه ونشوف ايه اللي جواها. انا هنا هلاقي بيقول لي ان انت عدد الصفحات عندك 12. عرفت منين؟ اظن واضح جدا موضوع الرقم عندي هنا بادئ من 1 وانتهى من 12. واظن برضو واضح الترتيب عندي ان انا عندي 1 وبعدين 2 3 4 5 6 7. فهنا عرفت ان الملف بيفتح ازاي. هل الملف بيفتح من عربي وانجليزي، يعني من اليمين لليسار، ولا من اليسار لليمين؟ كمان قالك لو بصيت تحت هنا هتلاقي عندك بيقولك ان انت عندك 12 بيج، 12 صفحة في 7 سبريتس. يعني ايه 12 في 7؟ 12 اللي هم عدد الصفحات دي 1 2 3 4 5 6 وهكذا. في 12 سبريتس هو بيسمي ان الصفحتين قصاد بعض المتقابلتين بالمنظر ده كده، الاتنين دول دي بيسميها سبريتس. يعني معنى كده ان دول 7. لو جينا عملنا 1 بيحسب الاتنين دول 1، والاتنين دول مع بعض 1، والاتنين دول مع بعض 1، وهكذا. وارجوك احفظ لي الكلمة دي كويس جدا لانها هتقابلك في حاجات كتيرة وهتفهمك انت بتعمل ايه، خصوصا لما تيجي تطبع او تيجي تصدر الملف. بيقولك انت عايز تصدر الملف صفحات متقابلة زي كده، سواء عايز تصدر الملف او تطبعه، ولا عايزها صفحات منفردة. فاحفظ الكلمة دي لانها هتقابلك كتير جدا وهتفرق لك الشغل عندك وانت بتصدر او وانت بتطبع. طيب في حد هيقول لي انا البانر عندي هنا صغيرة او مش عارف اكبرها ازاي؟ قبل ما اكبرها خليني اقول لك ان البانر عندي هنا بتاع البيجز او الصفحات مقسمة لاتنين. انا عندي هنا لاين صغير كده اللي انتم شايفينه، الخط ده بيدل ان كل اللي تحت اللاين ده دي الصفحات العادية بتاعتي، اللي هي الصفحات اللي في الملف اللي انتم شايفينها دي. طيب ايه اللي فوق دول وايه الصفحتين دول؟ انا عندي الصفحتين فوق او الجزء اللي فوق ده خاص بالماستر بيج. ماستر بيج حاجة مهمة جدا جدا في الانزاين، ودي هنتكلم عنها في الدرس الجاي لوحدها، هنخصص لها درس مخصوص ونشوف ايه هي الماستر بيج وازاي نتعامل معاها. فلكن خليني في الدرس ده اتكلم على الصفحات اللي بالمنظر دي الصفحات العادية بتاعتي. لو حبيت اكبرها شوية عشان الرؤية بتاعي، فهاجي هنا من الايكون دي واضغط كده واقول له لو سمحت اختار لي فيو بيج او بانل اوبشن. طيب لو عملت فيو بيج هنا بيقول لي انت شغال دلوقتي فيرتيكال، عايز هوريزونتال، هقول له ماشي. لو عملت كده فاصبح ان هو خلالي الصفحات بتاعي بشكل عرضي زي ما انتم شايفين جنب بعض كده. فلو رجعت تاني وقلت له فيو بيج وخليتها فيرتيكال، خليها لي تحت بعض بالمنظر ده، وده المنظر المحبب لاغلبنا وده الديفولت بتاع البرنامج. طيب عندي ايه تاني؟ لو جيت في نفس الايقونه هنا هلاقي عندي حاجه اسمها بانل اوبشن. لو ضغطت على البانل اوبشن هيطلع لي الدايلوج بوكس ده. هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي اول حاجه انت عندك البيج عايز تتحكم فيها، وعندك الماستر، وعندك الايكون، وعندك البانل لاي اوت. طيب ايه كل ده؟ خلينا نشرحه. البيج اللي قلنا اللي هو الجزء ده كله كده، الصفحات اللي فيها دي اسمها بيج اللي هي دي. فبيقول لي انت عايز تتحكم فيها ازاي؟ عايز اعمل لك
شو thumbnail، يعني اعمل لك رؤيه للصفحات. لو جيت شلتها وقلت له اوكي تعال نشوف، اصبح ان هو ما باينليش شكل التصميم اللي جوه اللي اوت او جوه الصفحه بتاعتي، وده اللي بنسميه thumbnail. طيب لو رجعت تاني كده وجيت على بانر اوبشن، اقول له لا انا طبعا محتاجها اظهرها لي، يعني اظهر لي شكل التصميم في الصفحه عشان اقدر اشوف وانا شغال. في نفس الوقت بيقول لك السايز بتاعك، انت عايز السايز بتاع الصفحه ده. هنا السايز مش سايز الملف، يعني هنا مش سايز الملف اي4 اغيره، لا السايز بتاع الرؤيه نفسها. انا عندي نظري ضعيف شويه فعايز اكبر الرؤيه، انا عندي الشاشه كبيره جدا فعندي الصفحات بالنسبه لي شكلها صغير فانا عايز اكبرها. فهنا بيجي موضوع السايز، يعني ده ملوش علاقه بالسايز الملف، ده فقط رؤيه الصفحات اللي قصادي. فانا هاجي هنا في السايز اقول له انا عايزها، هو بالفعل عاملها ميديوم، فانا لو قلت له مثلا اكسترا لارج وقلت له اوكي، هلاقي ان الصفحات بتاعتي كبرت بالمنظر ده. طبعا اقدر اجي في الزاويه اللي تحت او الكورنر دي بالشكل ده، اول ما بقرب منها بلاقي شكل الماوس عندي اتحرك او اختلف كده، فاقدر ان انا اكبرها بالمنظر ده. فعندك حاجه زي كده. طبعا ممكن تكبر اكتر لو جينا برضو هنا وقلت له بانل اوبشن، وجيت قلت له انا عايزه اكبر اللي هو الجامبو، وتعالى كده هتلاقي صفحات كبرت ازاي بالمنظر ده. ولكن ده يرجع لحاجه، يرجع لحجم الشاشه عندك. انت ممكن تكون شغال على مثلا لابتوب صغير، فلو كبرت البانل بتاع الصفحه بالمنظر ده ولسه عندك هنا بانل وعندك قوائم، مش هتلاقي مكان ان انت تشتغل فيه. تمام. فاصبح ان انا عندي بالنسبه لي هرجع للبانل اوبشن واقول له لا الجامبو بالنسبه لي كبيره جدا، انا يكفي عليا اللارج مثلا. هنا ده بالنسبه لايه؟ بالنسبه للصفحات. طبعا هو مش هيطبق اي حاجه غير لما اديله اوكي، لان هنا مفيش بريفيو ان انا اقدر اشوف بريفيو قبل ما اعمل اوكي. فده بالنسبه لايه؟ للصفحات اللي تحت. طيب بالنسبه للماستر بيج اللي هي الجزء اللي فوق، نفس القصه، دي منفصله تماما. بيقول لك عايز تكبرها عايزها صغيره، نفس القصه برضو هنا، سواء ان انت تتحكم في الماستر بيج. طيب ايه اللي بيحصل هنا؟ وبرضو عندك الشو فيرتيكال، ان انت تخليها بشكل عمودي او افقي او راسي. وعندك ان هنا برضو ان هو يظهر لك الثامبنيل او محتويات التصميم اللي داخل الماستر بيج، وزي ما قلنا الماستر بيج هنشرحها الدرس الجاي. هنا عندي الايكون. ايه موضوع الايكون ده؟ بيقول لك ان هو هيظهر لك ايقونه صغيره جدا هنا في بعض الصفحات او في كل الصفحات حسب الصفحات اللي انت مديها بعض الاوامر. ايه هي الاوامر دي؟ اللي هي ترانسبرانسي والسبريد روتيشن وموضوع الصفحات الانتقاليه. ترانسبرانسي هتنفعني قوي بس قدام شويه هقول لكم هتنفعك في ايه. فهنا بس هو بيديك ايقونه صغيره يعرفك ان الصفحه دي واخده الامر او التاثير ده. طيب تعال نشوف. انا هنا عامل سيلكت على البيج، فهضغط كده اوكي جميل، واروح هنا اديله الامر اللي هو قال لي عليه. كانت عندي هنا من قائمه من بيج هنا، واقول له بيج ترانزيشن واقول له تشوز. اختار اي ترانزيشن من دول، دي صفحات انتقاليه والحاجات دي بنستخدمها او هنستخدمها لما نيجي نعمل برزنتيشن او لما تيجي تعمل ديجيتال بابلشنج او حاجه بتتحرك في البرنامج. فانا لو اديت الصفحات دي كده بالمنظر ده اوكي، هلاقي ان في ايقونه صغيره ظهرت لي. ملاحظين الايقونه دي؟ لانها طبعا انا قلت له طبقها لي على كل الصفحات. تمام. فاصبح ان الايقونه دي موجوده، الايقونه دي الايقونه دي الايقونه دي. فدي معنى الايقونات هنا اللي هي من بيج اوبشن. بقول له ان انت اظهرها لي. لو انا علمت على دي كده فاصبح اقول له الصفحات اللي واخده اي انتقالات ما تعمليش الايقونه دي، ولكن هي طبعا مفيده جدا فسيبها زي ما هي عشان انت هتعرف ايه الصفحات اللي واخده انتقالات او لا. بعد كده بيجي لي البانل لاي اوت. هنا ترتيب بس البيج اللي تحت مع الماستر بيج. بيقول لك دلوقتي انا عامل لك الماستر بيج اون توب، يعني هو مخلي لي الجزء بتاع الماستر بيج فوق، ولا انت عايز العكس يبقى البيج دي البيج اللي عندي فوق، البيج اللي عندي دي هي اللي فوق والماستر بيج تبقى هي اللي تحت. طبعا انا برجع للديفولت لان انا عايزها كده وده الافضل والاحسن، فبخليها زي ما هي، الماستر بيج فوق والصفحات العاديه هي اللي تحت. وبعد كده بقول له اوكي. خليني بس ارجع تاني لللاي اوت واشيل الصفحات بتاعتي، اقول له كريل اور بحيث يشيل لي الايقونات او التاثيرات اللي بيحطها على الصفحات. خليني برضو اكبر شويه لان انا شايف ان الرؤيه كده ممكن ما تبقاش واضحه بالنسبه لكم، فخليني اختار الصفحات، خليني اختارها اكسترا لارج واقول له اوكي بحيث اكبرها بالمنظر ده. طيب هنا انا عندي في الملف بتاعي زي ما قلنا انا عندي 12 صفحه. طبعا عرفت منين ان هو 12 صفحه؟ زي ما قلنا واضحين جدا. عندي اول صفحه اهي، من اول صفحه لحد 12 صفحه. طب ال 12 صفحه دول اساسا جم منين وجم ازاي؟ 12 صفحه دول جم ساعه ما احنا انشانا الملف، لما قلنا فايل وقلنا نيو وقلنا دوكيومنت، انا كتبت له هنا كام؟ 12 صفحه. تمام.
فاصبح ان انا لو حتى عايز اعرف بعد كده بعد ما انشات الملف زي ما قلنا في الدرس الثاني تقريبا او الثالث، ان انا اروح لقائمه فايل دوكيومنت سيت اب واقول له اعرف محتويات الملف عندي واعداداتها، يقول لي ان انت بالفعل عندك 12 صفحه. اقدر من هنا ازود الصفحات بتاعي، يعني بدل 12 خليني اقول له خليها لي 13 واقول له اوكي. اصبح ان هو زود لي صفحه 13 بالمنظر اللي انتم شايفينه اهو. ولكن الامر هنا هيبقى صعب شويه، ان انا كل شويه اروح لقائمه فايل وبعدين دوكيومنت سيت اب وبعدين ازود صفحه او صفحات كتيره، لان وارد انا شغال في الملف مش عارف الملف ده هيكمل على ايه او هينتهي على عدد صفحاته قد ايه. ساعات بنبدا مثلا كتيب او بروشور او منيو صغير 12 صفحه وتتفاجئ بعد ما خلصت ان العميل قاعد يزيد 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 لحد ما بقى عندك عدد صفحات كتير. فبالتالي اما اجي ازود صفحه قال لك عندك بعض الحلول الجميله جدا واسهل ان انت تروح لقائمه فايل، منها ان انت تضغط هنا على الايقونه الصغيره دي كرييت نيو بيج اللي انتوا شايفينها دي. لو ضغطت عليها هيقوم جاي هو مزود لي صفحه اوتوماتيك بالمنظر ده. ولكن فين الصفحه اللي زودها؟ هم فعلا بقوا 13، ولكن الصفحه راحت فين اللي زادت؟ مش المفروض الصفحه بيضه؟ طب هي راحت فين؟ لو تلاحظوا راحت فين؟ الصفحه بقت عندي اهي رقم 3. طب هو ليه نزلها هنا رقم 3؟ خليني ارجع كنترول وزد او كوماند زد. هو هنا راح ليه حطها هنا؟ لان هو بيعتمد على السلكت اللي انت عامله على الصفحه. انا هنا كنت عامل سلكت على الصفحه رقم 2، فهو بالتالي زود لي الصفحه الجديده، وده مستر انديزاين زود لي الصفحه الجديده بعد الصفحه 2 ورحل الباقي بشكل تدريجي بدون اي تدخل منك. ودي الميزه اللي قلنا عليها مش هتلاقيها غير في الانديزاين. فالناس اللي بتعمل شغل متعدد الصفحات على الاستريتور او على الفوتوشوب هيبقى الامر عندهم صعب زي ما انتم شايفين، بحيث ان انت لما تيجي تزود صفحه هتضطر انت ترحل كل ده بشكل يدوي، ولكن هنا الانديزاين بيعمله بشكل اوتوماتيك. معنى كده ان انا اما اجي ازود صفحه لازم اتاكد واخلي بالي انا واقف فين. انا هنا واقف في حاجه هتقولي انت واقف على 2 و3، لا انا مش واقف على 2 و3. ليه؟ ما هو عامل عليهم هايلايت. لا هو كده مش عامل هايلايت، هو بيعمل هايلايت لو انت وقفت على الصفحه نفسها ضغطت هنا كليك او ضغطت هنا كليك او ضغطت هنا كليك. ما تبصش على الرقم، بص على الصفحه نفسها. اظن واضحه الهايلايت. طب لو انا مش عايز اعمل كليك على اي صفحه من دول فاضغط بره في اي مكان فاضي، يبقى انا كده مش عامل سيلكت على اي صفحه فيهم. انا لازم اخلي بالي بموضوع السيلكت انا واقف فين بالظبط. طيب انا لو عايز اعمل صفحه بعد الصفحه 12 يبقى تعالى اعمل سيلكت على دي واضغط على نيو، هيخليها لي صفحه رقم 13 هي نزلت معايا في المنظر ده وصفحه بيضاء. طيب بس برضو الموضوع مرهق، يعني افرض انا دلوقتي مره واحده عايز ادخل 12 صفحه او 20 صفحه او 30 صفحه، هقعد اضغط نيو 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 كل مره؟ قال لك لا الامر اسهل اكيد من كده. قال لك روح برضو للبانل الصغيره دي الايكون الصغيره دي واختار انسيرت بيج. في الحاله دي اما اخترت انسيرت بيج طلع لي الدايلوج بوكس اللي انتم شايفينه بالمنظر ده. هنا بقى ما دخليش صفحه بشكل عشوائي، لا هنا الموضوع فيه اكثر احترافيه. هو هنا بيسالك انت عايز تدخل كام صفحه؟ هقول له لو سمحت انا عايز 4 صفحات. طيب عايز تدخل ال4 صفحات دول فين؟ هل انسيرت انت دلوقتي واقف زي ما قلنا عامل سيلكت على صفحه رقم 3 2 و3، فبيقول لي دلوقتي انت عامل سيلكت على الصفحه رقم 3، فهل ال4 صفحات دول اللي انت عايز تدخلهم هتدخلهم بعد 3 ولا بعد 4 ولا بعد الصفحه رقم 5 ولا بعد الصفحه رقم 12؟ انت اللي بتحدد. فهقول له لا انا عايز ال4 دول يخشوا لي مثلا بعد الصفحه رقم 10. حلو. وهنا بيقول لك انت عايزهم قبل 10 ولا بعد 10. شفت بقى الميزه؟ هنا بيقول لك عايزهم افتر بيج ولا بيفور بيج. البيج اللي انت حددتها دي اللي هي رقم 10، فانا بقول له افتر بيج. ممكن تيجي تقول له كمان لا انا مش عايزهم لا قبل ولا بعد، انا عايزهم في اخر المستند او عفوا في اول المستند، يعني في اول الملف خالص. يعني ال4 صفحات دول حطهم لي في الاول خالص، يبقى 1 2 3 4 فاضيين عشان انا هحط فيهم شغل معين. وليكن انت بتعمل كتاب فعايز نسيت تحط المقدمه والاهداء، فعايز 3 4 صفحات في الاول كده فاضيين. او عايزهم في اخر الملف خالص end of document، يعني هيزود لي الصفحات دي في اخر الملف. وهنا بيسألك الصفحات اللي انت عايز تزودها دي هتبقى تابعه لايه؟ للماستر. هنا عندي الماستر قلنا اللي هي الجزء اللي فوق ده للايه ماستر ولا لا، لان انا ممكن يبقى عندي اكتر من ماستر، وده هنشوفه الدرس الجاي بالتفصيل. ودي ميزه مهمه جدا جدا في الانزاين ان انت تفرز له الصفحات اللي بتخش. الصفحات دي هتبقى تابعه لايه ماستر ايه ولا ايه ماستر بي حسب ما انت هتحدد. تمام. فانا دلوقتي في النهايه قلت له ايه؟ قلت له انا عايز 4 صفحات بعد رقم افتر بيج بعد الصفحه رقم 10 دخل لي 4 صفحات، واقول له اوكي. هلاقي بالفعل ان هو حصل ايه بعد رقم 10 زي ما انتم شايفين اهو، بقى عندي 11 12 13 14
والباقي رحله مفيش اي مشكله عنده، بقى 15 و16. ودي ميزه جميله جدا في الانديزاين ان هو بيتعامل بمنتهى السلاسه في موضوع اداره الصفحات. طيب قال لك عندك برضو حاجه كويسه، طبعا نفس اللي شرحناه هنا. انا ممكن اروح في اللاي اوت هلاقي نفس الامر اللي هي بيج، واقول له انسيرت بيج هيطلع لي نفس البانل دي، فنفس دي هي اللي هنا حسب ما انت مستريح اشتغل، بس انا بالنسبه لي بشوف ان دي اسرع كتير جدا. طيب قال لك كمان لو انت وليكن عايز توصل لصفحه معينه، يعني انا دلوقتي في الملف واقف هنا اهو وعايز اروح للصفحه مثلا رقم 4، اروح لها ازاي؟ قال لك انت ممكن تيجي هنا على الصفحه رقم 4، اظن طبعا باينه جدا اهي الصفحه رقم 4. انا تحت مثلا هنا كده اقول له لو سمحت انا عايز اروح للصفحه رقم 4. طب بتروح لها ازاي؟ بضغط دبل كليك على الصفحه رقم 4، هلاقيه على طول وصل لي للصفحه رقم 4. طيب قال لك في طريقه تانية برضو، ان انت تبقى واقف هنا، بصوا هنا عدد الصفحات عندي، واكتب هنا 4 واضغط انتر من الكيبورد، هتلاقيه انتقل لك على طول للصفحه رقم 4. ولكن انت ممكن ما تحسش ان هو بينتقل للصفحه رقم 4، لان انا عامل زوم اوت للصفحات او للعرض بشكل عام، فهو جايب لي اكتر من صفحه في البيج الواحده. فانا لو عملت كده وليكن انا هعمل زوم على الصفحه دي، خليها هي اللي ماليه عندي الشاشه بالمنظر ده. انت شغال وليكن على الزوم بالمنظر ده، وده مريحك بالنسبه للرؤيه، وعايز تنتقل لصفحه تانية بنفس الرؤيه دي او بنفس الزوم ده، بدل ما ابعد زوم ان وارجع تاني زوم اوت. فقال لك هنا بقى زي ما انت واقف ما تعملش حاجه، عايز تروح للصفحه رقم كام 11 او 10، قول له لو سمحت وديه مثلا للصفحه 8، دبل كليك هتلاقيه وداك للصفحه 8 وبقت هي بنفس الزوم اللي عندك. عايز اروح للصفحه 2، دبل كليك على الصفحه 2 ظهرت لي بالمنظر ده. طبعا او ممكن تضغط على السبيس بار اللي هي المسطره من الكيبورد، هيطلع لك او هيظهر لك علامه الهاند، تبتدي تتحرك كده بايدك سواء شمال او يمين او بالمنظر ده. ولكن طبعا الهاند لو انت بتتكلم في صفحتين 3 جنب بعض، ولكن لو انت في صفحه رقم 2 وعايز توصل للصفحه رقم 1000، مش هقعد انزل بايدي بالمنظر ده، انا هاخد وقت كبير. فقال لك في الحاله دي زي ما قلنا اضغط دبل كليك كده على الصفحه، او تعالى هنا زي ما قلنا انا عايز اروح ل4، اكتب له هنا 4 وبعدين انتر من الكيبورد، هتلاقيه انتقلك على طول الصفحه رقم 4 وظهر عندي رقم الصفحه. يبقى انت على طول وانت شغال لو انت مش قادر تحدد الهايلايت او نظرك ضعيف مش قادر تجيب الهايلايت هنا، او الشاشه عندك صغيره مش قادر تحدد البرنامج عامل هايلايت او سيلكت على اي صفحه، يبقى على طول عينك دايما تلمح الجزء اللي تحت ده تعرف انت واقف فين بالظبط. يبقى انا عرفت ان انا في الصفحه رقم 4، لان هو لو وقفت على 5 هتلاقيه بص جاب لي الصفحه رقم 5 وهكذا. جميل. طيب مفيش طريقه تانية برضو للانتقال ما بين الصفحات؟ انا مش عايز اقعد اكتب بايدي وعايز اقعد امشي هنا وانا عندي زي ما قلنا 1000 صفحه فهفضل ازور لحد 1000 صفحه. قال لك في الحاله دي في امر جميل عندك في قائمه لاي اوت، وحاول ان انت تحفظ الاختصار بتاعه، اسمه جو تو بيج، اختصاره كنترول جي او كوماند جي. لو ضغطت عليه في الحاله دي بيطلع لي البانل دي، بيقول لك انت عايز تروح فين بالظبط. اقول له مثلا روح للصفحه رقم 1000 2000 حسب ما انت عايز، صفحه رقم 60 100، بتكتب له بس العدد، ولا يكن انا هكتب له 12 واقول له اوكي، لان انا اساسا اخر المستند عندي صفحه 12. لو كتبت له 13 14 يقول لي لا انت ما عندكش الكلام ده. هقول له 12 قام جاي اوتوماتيك راح للصفحه رقم 12، فبسهوله بتقدر تتنقل ما بين الصفحات بالمنظر ده. طيب عندي كمان بعض الاوامر البسيطه خلينا نبص عليها من لاي اوت هنا. ان انت بتروح هنا انت دلوقتي في اخر صفحه، فانا عايز اطلع مباشره لاول صفحه، باجي هنا بقول له فيرست بيج هتلاقيه وصل لي لاول صفحه. باجي هنا للاي اوت اقول له نيكست بيج اللي هي اختصارها السهم مع العالي مع السهم تحت، هتلاقيه ينزل لك للصفحه اللي بعديها وهكذا. ولكن عاده انا ما بستخدمش الحاجات دي لان انا بتحكم بسهوله جدا، زي ما قلنا دبل كليك بتوصل للصفحه بمنتهى السهوله، فايه اللي يخليني اروح للقائمه 1 وبعدين اضغط 2 وهكذا. فاصبح التحكم هنا هيكون عندك بطريقه اسهل. نفس الفكره برضو انت لو عايز تحرك صفحه مكان صفحه، هنا برضو مستر انديزاين في موضوع التعامل مع الصفحات. خليني اعمل زوم اوت بالمنظر ده او زوم ان عشان تفهموا انا قصدي ايه. دلوقتي انا عندي الصفحه رقم 4 اللي هي دي، اوكي، عايز اخليها مثلا تبقى موجوده مع الصفحه رقم 8، عايز اخلي دي مكان دي. في الحاله دي اعمل ايه؟ قال لك الموضوع بسيط جدا جدا جدا. انت عايز رقم 4 تبقى رقم 8، بقول له اعمل سيلكت بس على الصفحه رقم 4 ودراج. بص انا عملت سيلكت ودراج، عمل ايه؟ شايفين الماوس اتحولت شكل الماوس عندي بقى بالمنظر ده، بقى في عندي صفحه كده لونها ابيض في الماوس بتاعي. انا دلوقتي ما شلتش ايدي لسه من الكيبورد. وتعالى شوف عايز تروح ترميها فين. انا عايز اخليها مكان 8،
يبقى ارميها هنا مكان 8. خلي بالك ما تحطهاش هنا. شايفين لما حطيتها هنا ظهر فريم او خط رفيع جدا كده، ده بيقول لك ان هو هيحطها جنب 8. انا مش عايزها جنب 8، انا عايزها مكان 8. يبقى اخش على الصفحه كده، ظهر سهم صغير بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده ناحيه اليمين. يبقى انا لما اسيب ايدي بالمنظر ده يبقى ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان 8 جت مكان 4 زي ما انتم شايفين السهوله في الانديزاين. طبعا حاجه زي كده كنت هتتعذب عشان تعملها في الاستريتور وتاخد كوبي ويست ويبقى عندك حاجات كتيره جدا في الصفحه. هنا الموضوع بيتم بطريقه سهله جدا، وهو بيعمل ابديت في ثواني، ما بتلحقش انت تشوف هو عمل ايه، انتقل ما بين دي ودي بمنتهى البساطه. طيب لو انا عايز اعمل دبليكيت لصفحه معينه، يعني انا عايز اخد كوبي من نفس محتويات الصفحه دي، طبعا اللي هيجي في بالك اول حاجه ان انا هعمل سيلكت بالمنظر ده على كل محتويات الصفحه، واروح لقائمه اديت واقول له كوبي، وبعدين اروح افتح صفحه جديده وليكن صفحه رقم 13 من هنا، وبعدين اقول له لو سمحت حط لي الصفحه الجديده، اعمل لي بيست للمكان بتاعي هنا. قال لك لا، ما تتعبش نفسك بالمنظر ده، في حاجه اسهل من كده. هي ايه؟ انت عايز الصفحه رقم 4، عايز تاخد كل محتوياتها وتخليها في صفحه تانية. هقول له هيقول لك امسك الصفحه دي كده وتعالى اسحب بالمنظر ده. شفت لما سحبت عمل ايه؟ ولكن ما تسحبش بس، اسحب واضغط الت من الكيبورد. شفت لما ضغطت الت، بصوا انا دلوقتي بضغط الت وبسيب الت من الكيبورد. اما ضغطت الت من الكيبورد شايفين عمل ايه؟ جاب لي علامه بلس او زائد صغيره جنب الصفحه بتاعتي او جنب الايد اللي باينه عندي دلوقتي. اصبح ان انا اما بضغط الت من الكيبورد وانا ضاغط على الماوس ما شلتش ايدي، بيجيب لك كده علامه البلس دي. معنى كده ان هو يعمل لك ايه؟ ان هو بيقول لك حطها بقى، شوف انت عايز تحطها فين. اقول له انا عايز احطها مثلا في الجزء ده. جميل. فاصبح ان انا اما اجي كده اهو واسيب ايدي، اصبح ان هو عمل لي صفحه تانية وحطها لي هنا بالمنظر ده، او عمل منها دبليكيت. طيب هل في طريقه تانية لموضوع الدبليكيت وموضوع الموف ان انا احرك الصفحات؟ نفس الفكره برضه. لو انت مش حابب تشتغل بالماوس والاختصارات، لو انت لسه مش سريع فيها، فهتيجي على نفس الايقونه بتاعتنا اللي قلنا بتتحكم في كل خصائص الصفحه عندك، فهلاقي عندي حاجه اسمها دبليكيت بيج. فاصبح ان انت عمل دبليكيت للصفحه بتاعتي اهي. انا كان عامل سيلكت على الصفحه دي، عمل لها دبليكيت بعد اخر حاجه اللي هي 12 بقت 13، ونزل لي فيها نفس التصميم. واخدين بالكم؟ وايلد وادي هنا نفس التصميم. طيب لو عايز احرك هيقول لك برضه انت عندك امر مهم جدا اسمه موف بيج. هنا لما بتضغط على موف بيج الموضوع بيبقى اكثر احترافيه مما انا كنت بتحرك بايديا. ليه؟ لان هنا بيقول لك انت عايز تعمل ايه بالظبط، عايز تحرك ايه. هو هنا ماسك لو تلاحظوا صفحه 8 والصفحه 9. طب هو جابهم منين؟ جابهم لان انا عامل سيلكت اوريدي عليهم قبل ما اختار الامر بتاع موف بيج. انا كنت عامل سيلكت على الصفحتين دول، فاصبح ان هو حس بيهم زي ما قلنا الانزاين ذكي جدا، فقال لك ده انت واقف على صفحه 8 و9، عايز تعمل فيهم ايه؟ تحركهم فين؟ بقول له لو سمحت حركهم لي بعد او قبل او في اول المستند او في اخر المستند. تمام. وحركهم لي بعد ايه؟ يعني 8 و9 دول انقلهم لي، خليهم لي بعد الصفحه رقم 8 او خليهم لي بعد الصفحه رقم 5. جميل. عايزهم بعد زي ما قلنا او قبل، بتختار من هنا بعد الصفحه رقم 5 او قبل الصفحه رقم 5. هنا في ميزه في غايه الاهميه وناس كتيره ما بتنتبهش ليها، اللي هي بيقول لك انت عايز تنقلهم فين؟ في المستند اللي انت مفتوح ده اللي هو الكرنت دوكيمنت، يعني الملف اللي انت فاتحه دلوقتي ده. هنفترض ان انا دلوقتي لو كان عندي ملف تاني مفتوح هنا جنب الملف ده، وليكن انا عندي كتاب تاني او مجلة او بروشور وعايز اخد نفس الصفحات دي، سواء بقى 9 صفحات 10 صفحات 20 صفحة، ما انا ممكن اعمل سيلكت بالمنظر ده. مش انا قلنا السيلكت بنعمله ازاي؟ احنا ممكن نضغط دلوقتي على كوماند. هو دلوقتي عامل سيلكت على ايه؟ على 8 و9. انا هعمل سيلكت او اضغط كوماند كمان من الكيبورد واخد 10 معايا و11 واخد 12. جميل. فاصبح ان انا اما بعمل سيلكت بالمنظر ده انا ضغط على كوماند او كنترول البي سي، بقدر ان انا اعمل سيلكت على عدد صفحات انا عايزها. طب لو عايز كله اعمل ايه؟ يبقى اضغط هنا شيفت وتعالى على اول صفحه وروح لاخر صفحه. يبقى هو دلوقتي عمل لك سيلكت مع اول صفحه لاخر صفحه انت اخترتها لان انت كنت ضاغط على شيفت. لا انا مش عايز كده، انا هعمل دي سيلكت يعني اضغط بره واقول له لو سمحت انا هضغط دلوقتي كنترول او كوماند من الكيبورد وعايز صفحه رقم 3 مع 7 مع 10 عمل عليهم سيلكت. طب عايز فيهم ايه؟ اضغط هنا واقول له عايز اعمل لهم موف. اجي هنا لقيته كاتب لي الصفحات اللي انا اوريدي عملت عليها سيلكت اللي هي 3 و7 و10. عايز تعمل فيهم ايه بقى؟ هنا الميزه الجميله جدا اللي قلنا عليها، هقول له انا عايز انقلهم، تنقلهم في نفس الملف ده.
لا، انا ممكن اكون فاتح ملف تاني. هنا طبعا مفيش غير ملف واحد زي ما انتم شايفين اللي هو الدوكيومنت الحالي. انا ممكن اكون فاتح وليكن كتاب تاني وعايز انقل الصفحات دي في الكتاب التاني، فبدل ما كنت اعمل سيلكت على محتوى كل صفحه لوحده واخده كوبي وبيست، لا انا هاجي هنا اقول له لو كان عندي يعني صفحه تانية او دوكيومنت تاني مفتوح، هختاره واقول له انه ايه اللي الثلاث صفحات دول للملف التاني اللي انا فاتحه. طبعا لو فتح 3 ملفات او 4 ملفات هنا هتلاقيه جايبهم لك هنا بالمنظر ده. كل ده هنتكلم عليه طبعا بالتفصيل واحنا شغالين في المشاريع التطبيقيه، هتفهموا القصه دي اكتر. فموضوع الموف بيج موضوع مهم جدا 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 وناس كتير ما بتنتبهش له. طيب طبعا لو عايز الغي صفحه او اعمل ديليت لصفحه فالموضوع بمنتهى البساطه. لو انت عايز تعمل كده فهتعمل سيلكت على الصفحه دي وترمي ديليت من الكيبورد بالمنظر ده، ولكن هو هنا رمى محتويات الصفحه، حذف او كنسل محتويات الصفحه اللي هي التصميم. لا انا عايز الصفحه بالكامل تتلغي. يعني انا دلوقتي عندي 13 صفحه، انا عايز امسح الصفحه دي بالكامل، يبقى عدد الصفحات عندي 12. فيقول لك انت عايز تمسح ايه؟ تمسح الصفحه دي ولا دي ولا عايز الاثنين؟ اقول له انا عايز الاثنين. خلاص اضغط كنترول او كوماند واعمل سيلكت عشان يبقى معاك سيلكت على الاثنين، وتعالى هنا اقول له ديليت. بعد كده لقيته مسحهم لي بالفعل، بقى عندي كام؟ 10 و11 فقط لا غير. فاصبح الموضوع سهل جدا ان انت تتحكم في الصفحات بتاعتك. طيب عندي حاجه اخيره وهي مهمه جدا، وانا عندي امر في غايه الاهميه او اداه في غايه الاهميه اسمها بيج تول، اختصارها شيفت زائد بي. طيب الاداه دي بتعمل لي ايه؟ الاداه دي بتتحكم لي في حجم صفحه واحده بس. لو ضغطت عليها كده هلاقيه دلوقتي جاب لي الصفحه دي. هو عارف منين ان انا كنت عامل سيلكت على الصفحه رقم 10، تمام؟ وجاب لي هنا الشريط اللي فوق عندي في الكنترول بانل اتغير. هنا بيقول لك انت عايز الصفحه دي تغير مقاسها ازاي. معروف ان انت لو عايز تغير مقاس الصفحه فانا هروح هنا في البيج في الفايل وهفتح قائمه الدوكيومنت سيت اب واقول له لو سمحت انا عايز الصفحات دي عندي بالمنظر ده، او انا عايز اخليها مثلا A4. ولكن لو انا اخترت A4 او اي مقاس، لو تلاحظ ايه اللي حصل؟ هو هنا بيغير ايه؟ بيغير كل صفحات الملف بالمنظر ده. لا انا مش عايز كده، انا عايز اخليه يغير لي صفحه واحده فقط لا غير. فممكن اعمل سيلكت على الصفحه دي واروح للاداه البسيطه عندي اللي هي تحت دي واختار كده عليها واقول له اعمل لي الصفحه دي بس تبقى A4. فاصبح ان هو خلالي الصفحه دي زي ما انتم شايفين كده، بقت الصفحه دي بس A4 والصفحه الباقيه والصفحات التانية زي ما هي بنفس المقاس. طيب عايز اتحكم اكتر في السايز، لان هنا لما باجي اعمل ما بلاقيش مقاسات كتير عندي. فقال لك روح للاداه اللي قلنا عليها اللي هي اسمها بيج تول. يعني سلكت على الصفحه اللي انت عايزها، اضغط على بيج تول وتعالى هنا قول له انت عايز تعمل ايه. ولكن خلي بالك من حاجه مهمه. طبعا انا ممكن اعمل الصفحه تبقى بورتريه بالطول زي ما انتم شايفين اهو، او ان هي تبقى بالعرض لاندسكيب، وانت بتختار ان انت تغير مقاس الصفحه من هنا. يعني انا اخترت كده الصفحه تبقى كده، هو دلوقتي عمال يغير في الصفحه دي زي ما انتم شايفين. لو انت اخترت اتحكم الاول هنا، شوف النقطه اللي انت هتثبت فيها. انا اقول له يعني لو انت عايز دلوقتي تطول او تكبر الصفحه دي من العرض هنا، يبقى انا لازم يبقى ثابت هنا عندي الجزء ده ثابت، لان هي صفحات متقابله فما ينفعش يبقى فيه مساحه او سبيس او مساحه فاضيه ما بين الصفحتين دول. فبالتالي انا هاكل سواء هزود او هقلل من الجنب ده مش من الجنب ده. فانا هثبت هنا بالمنظر ده كده، يبقى انا ثبت في الجزء ده، بقى فيه ثبات عندي، واي مساحه اعملها زياده او نقصان هتتحكم في الجزء ده بس من هنا. خلينا نشوف ده اكتر في ملف فاضي احسن عشان اوريكم امر كمان مهم جدا. لو فتحت فايل نيو بالمنظر ده وتعالى نفترض ان احنا عايزين نعمل وليكن بروشور 3 فولد 3 طيه. بعمله ازاي؟ طبعا عارفين ان البروشور الثلاثه طيه بيبقى A4 مقسم ل3 طيات، فاصبح ان كل طيه منهم هيبقى كام؟ مقاسها 10 في 10 وليكن. حلو. فانا هقول له دلوقتي انا عايز 6 صفحات. ليه 6 صفحات؟ لان هو 3 وجه و3 ظهر، يبقى انا عندي 6 صفحات بالمنظر ده. بيقول لي عايز مساحتهم قد ايه؟ هقول له خليهم لي 10. مش هتفرق معايا طبعا هو هيفتح عربي ولا انجليزي دلوقتي، انا بس بديك مثال بسيط. هنا عندي طبعا البليد، انا عايز بليد لان انا بعمل دلوقتي بروشور، فبالتالي لازم يبقى عندي بليد. هقول له خلي البليد بتاعي 3 مللي. جميل. الهوامش يكفيني برضو 1 سنتي بالنسبه لي كويسين جدا للهوامش. بالنسبه للسايز انا اتلخبطت فيه، المفروض ان انت العرض بتاعك يبقى 10 والارتفاع بتاعك يبقى 21 بالمنظر ده. تمام. يبقى انا عندي بروشور 3 طيه بالمنظر ده عباره عن 6 صفحات، وهقول له دلوقتي اوكي. جميل. ولكن ايه هنا الصفحات برضو ما زالت صفحات ورا بعض وصفحات متقابله. المفروض ان البروشور يبقى المفروض ال3 طيات جنب بعض، صحيح؟ طيب دلوقتي اعمل الكلام ده ازاي؟
لو انا جيت هنا انت قلت لي ان انا ممكن احرك الصفحه، طب تعالى امسك كده وحرك الصفحه وحطها هنا، لقيت ان هي بتتحط دي مكان دي، ما بتتحطش جنبها. في الحاله دي قالك انت عندك امر في غايه الاهميه. لو ضغطت هنا على الايقونه الصغيره دي وجيت هنا اخترت امر اسمه allow document page to shuffle، لو ضغطت عليها يبقى انا كده عملت عدم تفعيل للامر ده. طب الامر ده اما بعمل له عدم تفعيل يعني اتشالت من قصاده التشيك مارك اهو، بيفيدني بايه؟ هنا بيفيدك ان انت يبقى عندك حريه في الصفحات ان هي تبقى جنب بعض واحركها في المكان اللي انا عايزه. فانا هاجي هنا اقول له انا عندي دلوقتي الصفحه دي رقم 1، عايز جنبها رقم 2، يبقى اضغط على سيلكت على 2 وتعالى اسحب هنا كده. بصوا اللي حصل ايه، ما تسيبهاش هنا، لا خش جوه شويه كده بايدك. بصوا خش جوه شويه بايدك كده لحد ما حصل تلاقي للصفحتين جنب بعض بالمنظر ده. هنا دلوقتي سيب ايدك، اصبح ان هو حط لي 1 و2، عايز ايه؟ عايز 3 كمان جنبهم. تعالى هنا كده يبقى عندي 1 و2 و3، وعندي 4 و5 وعايز كمان جنبيهم 6 بالمنظر ده. يبقى انا دلوقتي عملت ال3 طايه بتاعتي بتاع البروشور بتاعي بالمنظر ده. تعالى صغر شويه كده، حلو. يبقى انا عندي ال3 طايه اهو بتوعي، ادي 1 2 3. وتعالوا للصفحه الثانيه 1 2 3 بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. يبقى انا كده عملت بروشور 3 طايه بمنتهى البساطه. طيب لحد دلوقتي برضه انت ما قلتليش الامر ده بيعمل ايه. لو انا حبيت اصغر صفحه منهم، عارفين ان البروشور 3 طايه لازم يبقى في واحده منهم طايه منهم صغيره شويه بحيث اما يجي يتنوا على بعض ما يبقاش في فاصل او عدم اريحيه في تانية او في قفله البروشور بتاعي. فانا عايز اصغر دي وليكن مثلا 5 مللي او 3 مللي، صفحه واحده من دي. فهنا بيقول لك تعالى اعمل سيلكت على الاداه دي. هو دلوقتي يتاكد هو عامل سيلكت فين، هو عامل سيلكت على الصفحه رقم 2. عرفت منين؟ طبعا واضح جدا السيلكت اللي على صفحه رقم 2 اللي هي في المنتصف، وهنا باين جدا الهايلايت اللي لونه بالازرق على الصفحه اللي في المنتصف، وانا مش عايز كده. طب انت عايز ايه؟ قال لك لا انا في الحاله دي عايز ان انا اضغط سيلكت على دي وابتدي اصغر واكبر. قلنا هتصغر منين؟ هقول له انا عايز اصغر من الجزء ده. يبقى ثبت عندك بالمنظر ده هنا كده النقطه الصغيره دي، ثبتها هنا كده. وتعالى بقى ابتدي قول له انت عايز تعمل ايه. والله انا عايز اقلل شويه في العرض، هو عندي 10 خليه كام؟ خليه مثلا اقل اهو، هو كان 10 خليه 4، خليه 5، خليه 6 بالمنظر ده. اصبح ان انا بعمل ايه؟ عمال اقلل واتحكم في صفحه واحده بس مش في باقي الصفحات. واظن برضو وضحت هنا جدا الرؤيه ان الصفحه دي اقل من الصفحات الباقيه. كده يبقى انت اتحكمت بمنتهى البساطه في صفحه واحده بس. بكده يبقى انتهينا من درس النهارده في موضوع البيج والصفحات وازاي عرفنا نتحكم فيها وازاي نعمل اداره للصفحات. طبعا في الدرس الجاي هنتكلم عن الماستر بيج بكل خصائصها وتفاصيلها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.